عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كوب كيك بنكهه الحامض كيجيو بنانين وزوينين بزاف بزاف بزاف. يعني ندوزو المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير كنحتاج 3 الكيسان ديال الطحين، 2 خمارات حمرات، شويه ديال الملحه ماشي بزاف، دانون باي نكهه، انا اخترت الفاني، شويه ديال عصير الحامض، كاس ونص ديال سنيده، 2 بيضات، وكاس ديال الزيت، وقشور الحامض حامضه وحده. الا دابا ندوزو لطريقه التحضير. غادي ناخذ البيض، 2 بيضات، غادي نطربهم مع السكر والملحه، غنطربهم مزيان تيولي ليا اللون ديالهم ابيض، طرب بحال هكا شويه بشويه ونبدا. غادي نبقى نطربو حتى يبيض ليا مزيان ويولي ليا اللون ديالو فاتح ونتلاقاو. هنا من بعد ما طربتو ولا ليا اللون ديالو ابيض، دابا غادي نزيد ليه الزيت، كاس ديال الزيت وكاس ديال او شويه ديال الحامض. غادي نطربو بحال هكا ونضيف ليه ضغط. ونضيف قشور ديال الحامض وغادي نخلط المقادير بحال هكا ونبدا. هكا من الجناب وغادي نزيد النواشف، نزيد الطحين، غنزيدو بشويه بشويه نحركو بحال هكا. نزيد هنا الطحين درنا 3 ديال الكيسان، العنبه بطبيعه الحال، غادي ندير ليه بحال هكا باش ميطيحش ليا من الجناب حتى يدخل العجين. غنزيد ليه الخميره، نزيد الثانيه، نحيد
نحيدو بهاد السباتشول هادي. ونكمل غنكمل بهاد الطريقه ونتلاقاو. ها هو الخليط ديالنا كيجي رائع. انا بغيت يجيني مفشفش، على كي غادي نزيد ليه شويه ديال الخل، واحد معلقه صغيره، صافي. وغادي نخلطو سباتشول. حركو مزيان صافي. ودابا غادي نبقى نهز ونحط في القوالب ديالنا. انا عندي بحال هكا، وهادو هما عمرتهم بهادي. انا هادو كنستعملهم باش يشدوا ليا الفورمه. صافي غادي دابا نبدا نعمر. كنعمرو نص، ما تنعمروش بزاف. نعاود صافي. غادي نبقى نستمر في هاد العمليه تنسالي هاد الكوب كيك ديالنا كاملين ونتلاقاو. ها هما الكوب كيك ديالنا دابا استفتهم بالبيبيت. دابا غادي ندخلهم الفران. مده الطهي ديالهم هي 45 دقيقه. دابا غادي ندخلهم ونتلاقاو. ها هما الكوب كيك ديالنا كيجيو بحال هكا. غادي نحيدهم من هنايا. ها هما. الى عجبكم الفيديو ديروا جيم وتابونوا عندي في لاشين.